السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ بالصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. بالنسبة لأهالي بشتيل ولعبة والطريق والكوبري بتاع كمال عامر أو المحور بتاع كمال عامر اللي بيربط من أرض اللواء أو من المنيب لغاية محور الضبعة. بالنسبة لمنطقة لعبة في بشتيل، للناس مستعجله قوي وبتقول لك ان ازاي الموضوع ما خلصش لحد دلوقتي وبتاع. الموضوع مش سهل يا جماعه. الموضوع زي ما انتم شايفين قدام حضراتكم دلوقتي اهوت، ان طبعا الحفر اللي معمول دوت فيه كابلات كهرباء كبيره جدا وبتاخد وقت جدا على بال ما بيظبطوها، وفي طبعا مواسير صرف صحي وفي مواسير ميه وفي شغل كتير ما بيخلصش بالسهل جدا زي ما حضراتكم شايفين كده. بعد ما بيخلصوا موضوع الكابلات وبعد ما بيخلصوا موضوع الصرف الصحي والميه والكلام ده، بيرجع بقى الونش ابتدى ان هو يقفل المكان بعد ما كان محفور بالطريقه اللي انتم شفتوها دلوقتي في الفيديو، تمام. وبعد كده حضراتكم بيجيبوا بقى اللي هي الردم اللي هو الزلط الابيض والحاجات ديت، وبعد كده بيكبسوا الارض ويسووها بطريقه جميله جدا بعد ما بيوسعوا الطريق. وبعد كده حضراتكم بيجيبوا الاسفلت او بقى يبداوا في السفلته زي ما انتم شايفين في المكان الثاني من الكوبري اللي هو بتاع محور كمال عامر اللي هو مودي على محور الضبعه. بالطريقه اهو ابتدى يستفلت، لكن طبعا في ناس بتتساءل الاماكن الفاضيه الموجوده تحت الكباري ديت هيعملوا فيها ايه؟ اكيد هيبقى ليها حل، اكيد هتظبط الدنيا كلها بعد الدنيا ما تخلص، بس لازم يبقى فيه شويه صبر عند الناس. ليه؟ الدنيا هتبقى كويسه وهتبقى جميله بعد ما يخلص المكان، هيبقى فيه طريقين واسعين جدا وهيبقوا متسفلتين وحاجه جميله جدا ومداخل الشوارع هتتظبط وهتبقى حاجه كويسه جدا. بس هي الدنيا مكركبه دلوقتي وبايظه بالطريقه اللي انتوا شايفينها دي عشان خاطر ان هم لسه بيخلصوا في الطرق الجانبيه وبيخلصوا موضوع الكابلات الكهرباء والميه والحاجات دي كلها. اما بالنسبه للناس اللي بتتساءل عن المزلقان بتاع لعبه اللي دايما بيبقى زحمه باستمرار وتكاتك وعربيات وكمان اللي هم البياعين والحاجات دي كلها، كله ده يا جماعه باذن الله هيتظبط. بسم الله ما شاء الله، اداره الطرق والمباحث عامه والدنيا كلها شغاله وزي الفل بسم الله ما شاء الله، يعني ما فيش اي مشكله خالص. كل الموضوع ان الموضوع عايز الصبر فقط لا غير. بالنسبه المزلقان دوت اكيد بعد ما هيكمل الطريق اللي كان معمول بالاسفلت قدامكم دلوقتي ويربط بالحته اللي هي الطريق اللي جاي اللي هو من عند الدائري من عند المطار او محطه المطار لغايه محطه القطر اللي هي بتاع بشتري البلد، بيفرقهم المزلقان. اكيد هتتشال الحته اللي هي الموجوده في النص ديت وهتتظبط وهيبقى في نظام معين للعربيات تعدي اثناء القطر ما يكون جاي او القطر يكون جاي، وهيبقى في نظام تاني خالص. بس الموضوع يا جماعه محتاج الصبر شويه. ما تنسوش تدعمونا في الفيديو دوت وتعملوا لنا اشتراك وتكتبوا لنا رايكم في التعليقات، لان رايكم مهم جدا لينا في التعليقات. وانتظروني ان شاء الله بعد ما ينتهي الموضوع دوت انا معاكم واحده بواحده، وكنت مصور فيديوهات قبل كده، يا ريت لو دخلتوا على القناه بتاعتي هتشوفوا فيديوهات كتيره جدا خاصه بيا على مدار السنين اللي فاتت قبل ما يتعمل محور كمال عامر، ولما كان بادئ من عند ارض اللواء لغايه ما انتهى دلوقتي بفضل ربنا سبحانه وتعالى عند محور الضبعه. اما بالنسبه للكوبري الثاني، طبعا احنا عندنا في لعبه في كوبرين، كوبري عالي وكوبري واطي وفي الارض. الكوبري الثاني خلاص اشتغل لانه خلص واتشطب وكده، اللي جاي من عند اللي نازل من الدائري وجاي عشان يربط بيه او يكمل على الكوم الاحمر او يطلع على محور الضبعه، هيطلع في الكوبري اللي في النص دوت، ما ينزلش من تحت ويمشي من قدام المزلقان، لا هو ده يوصل وده يوصل. ولكن انت لو جاي من على الدائري نازل من على الدائري وجاي من اتجاه شبرا الخيمه مثلا ورايح اتجاه الهرم ونزلت مثلا النازله ديت وهتكمل على الكوم الاحمر، بتطلع الكوبري الصغير دوت وبتكمل على طول لقدام، بتتخطى بقى المزلقان وتتخطى الدنيا اللي تحت كلها اللي هي بتدخلك في شوارع لعبه، تمام. وده كان فيديو النهارده، وما تنسوش تكتبوا لنا رايكم في التعليقات وانتظرونا فيديوهات جديده ان شاء الله. وخشوا على الصفحه بتاعتنا واتفرجوا على الفيديوهات القديمه قبل كده من قبل ما يتبني كوبري كمال عامر او محور كمال عامر وبيربط بمحور الضبعه. كان معكم اخوكم هاني الشريف من قناه هاني الشريف اتش المتنوعه على اليوتيوب وعلى الفيسبوك. ما تنسوش تدعمونا باللايك. السلام عليكم.